السلام عليكم متتبعي قناة اجي تعرف شحال. ان شاء الله في هذا الفيديو جبنا لكم منتوجات جديدة ديال 2023، منتوجات انتقيناهم على حساب الطلب ديالهم في السوق. هذه المنتوجات الاكثر مبيعا في سوق التجارة الالكترونية. بالنسبة لهذا المنتوج هذا فهو متوفر في جميع اسواق الجملة. المنتوج اللي الاسم ديالو X4 storage box، اللي ال prix ديالو بثمن الجملة كيبقى ب 85 درهم. كنحطوا لكم منتوجات اللي الثمن ديالهم زوين، اللي غيخليو لكم هامش ربح فين انكم غادي تربحوا سواء في marketplace سواء الناس اللي كيديروا ال ads اعلان ممول. بحال هاد المنتوجات هادو اللي ال prix ديالهم كيكون اقل من 100 درهم والحجم ديالهم كيكون كبير شوية، كيكونوا مطلوبين بزاف وكيبغيوهم. وبحكم ان هاد المنتوج فهو جديد يلا كي داخل السوق، فانكم غتكونوا من الاوائل السباقين باش تبيعوا هاد المنتوج هذا. كيف ما قلنا فهاد المنتوج متوفر في جميع اسواق الجملة، يعني كاع الجماله دابا عندهم هاد المنتوج هذا يلا كي مدخلينو. واللي بغى معلومات كثار على هاد السوق ما عليه غير يدير X4 storage box ويديرها في recherche، غيطلعوا جميع المميزات ديالو لا بغى يديرهم في الاعلان ديالو وفي les caractéristiques ديال هاد المنتوج هذا. خليكم مع الفيديو. وبالنسبة اللي بغى هذا الفيديو كيف ما قلنا في الفيديو السابق، اللي بغى بحال الفيديوهات اللي كيتحطوا في يوتيوب فما عندي يتواصل يكتب لي في commentaire بغيت الفيديو، او يخلي لي الرقم ديالو نتواصل معاه عبر الواتساب ان شاء الله. نعاودوها كيف ما قلنا، فال prix الجملة ديال هذا كيبقى ب 85 درهم. ننتقلوا للمنتوج الاخر اللي هو عبارة عن اباجوره اللي كتلون بعده الوان، design ديالها زوين هائل. وهاد الاباجوره هذه ما متوفراش في السوق بزاف، يعني الجماله قلال اللي عندهم هذا المنتوج هذا. اذا كاع المنتوجات اللي قلال في السوق فهو كيكون عليهم الطلب كثير، يعني يمكن لك انك تحقق منهم ارباح هائلة. بطبيعة الحال بهاد المنتوج هادو كيحتاجوا الاعلان ممول باش يوصلوا لاكبر عدد من الناس. بالنسبة للاسم ديال هاد المنتوج هذا فهو Diamond Glow Table Lamp. بالنسبة لل prix ديال الجملة ديالو كيبقى ب 120 درهم. وواحد النقطة بالنسبة لهاد المجهودات اللي كنبذلوهم باش نسهلوا عليكم الطريق انتقاء المنتوجات المربحه، يعني كنجيبوا لكم كنقلبوا كنبحثوا باش نجيبوا ثمن الجملة الحقيقي اللي ما يزيدش عليكم بنادم، قدرتوا تشريو مرخص منه راه مزيان، برافو عليكم. بالنسبة والمنتوجات اللي خارجين للسوق اللي عليهم الطلب كثير، خارجين بزاف ديال المنتوجات، وكان حنا كنتقيو المنتوجات اللي عليهم الطلب كثير، يعني اللي غيتمشاو لكم. في المقابل كنطلبوا منكم ما تنساوناش تكرمونا بالاعجاب، فهذا اكبر دعم يمكن لكم تقدموه لينا باش نزيدوا نستمروا باش نعطيو المزيد والمزيد، وكذلك باش يوصل لاكبر عدد من الناس باش الناس تستافد. وكذلك اللي عنده شي اراء وهذا اكتبوه في commentaire ويفيدنا معاه. كيف ما قلنا بالنسبة للناس اللي بغاو هذا الفيديو تخلي الرقم ديالها رقم الواتساب في التعليق، وراه غادي نتواصل معاهم ان شاء الله. نخليكم مع الفيديو طريقه استعمال المميزات ديال هذا المنتوج اللي هو منتوج هائل. فهذا المنتوج هذا كيف ما قلنا ال prix ديال ثمن الجملة ديالو كيبقى ب 120 درهم. انتقلوا للمنتوج الاخر اللي هو عبارة عن machine اللي كتحيد électrique، ماشي manuelle، électrique، كتركب بال prise اللي كتحيد الخمل، كتحيد الحبيبات ديال الصوف اللي كتكون في كاشمير، مونطوات، مانط، اي حاجة كتحيدها. منتوج عملي جديد وال prix ديالو مزيان. اسم ديالو الكتريك ريموفر اللي كيبقى بثمن الجملة ب 60 درهم. منتوج عملي في هاد الجو ديال البرد هذا، بحكم ان بزاف الناس كتجبد مونطوات ديالها، تريكوات، بعض المرات التصبين وداكشي كيتحبب واحد شوية. فهاد la machine هذا بزاف ديال الناس كيطلبوها، حتى هي مطلوبه في سوق التجارة الالكترونية، هي موجودة في جميع اسواق الجملة. وال prix كيف ما قلنا 60 درهم بثمن الجملة. يعني الجمال اللي غتمشيو عنده اللي كتعاملوا معاه حاولوا انهم يفوتشكم 60 درهم، قدرتوا تاخذوها ب 55 راه مزيان على حساب الجمال شحال كيبغي يربح. بالنسبة للاثمنه اللي كنحط فهو السقف، يعني ما تفوتش داك ال prix، يعني 60 درهم خصك تشري ب 60 درهم، شريتيه بقل، شريتيه بكثر من هذا ال prix هذا فان هامش ربح ديالك ما كيبقاش، لان ماشي غير انت اللي كتبيع، بزاف الناس كيبيعوا. يعني البيع والشراء فين كاين اهمية ديال البيع والشراء، راه هي بشحال غتشري ال produit، راه ماشي بشحال غتبيعو. بيعو باش ما بغيتي، بشحال غتشريه، باش حيت المنافسة كثيرة، لانه هذا المنتوج هذا ما يكونش عندك غير انت، راه الاف الناس غتلقاهم كيبيعوا. يعني اهم حاجة هو بشحال غتشري ال produit، داكشي علاش كنحطوا لكم اثمنه الجملة المناسبة، يعني ال plafond ديال ال prix اللي ما خصكش تفوتو. هذا الفيديو هذا كيوضح طريقه الاستعمال ديال هذا المنتوج هذا. كيف ما كتلاحظوا فهو بال prise كيخدم، منتوج عملي. وهذا هو الموسم ديالو اللي بغى يخدم عليه، فبقى واحد الشهرين بحال هكا كيخدم عليه مخير هذا المنتوج هذا. ننتقلوا للمنتوج الاخر اللي كيتخصص في ال niche ديال الاطفال الصغار، تعليم الاطفال الصغار، اللي هو واحد niche اللي ولا خدام بزاف هاد الاعوام هذا، خصوصا هاد العامين الاخرى. هاد ال niche هذا ولا من ال nicheات المربحه في التجارة الالكترونيه، niche ديال تعليم الاطفال الصغار. كيخرجوا منتوجات كثيرة من هذا النوع. بالنسبة لهذا المنتوج هذا فهو عملي، وال prix ديالو prix زوين، 50 درهم ثمن الجمله، يعني يخلي لكم واحد هامش ربح. بالنسبة لهذا المنتوج هذا فهو ما متوفرش عند جميع الجماله، يعني كاينين عدد لا باس به من الجماله اللي كيدخلوا هذا المنتوج هذا. هذا المنتوج منتوج جديد يلا كيداخل السوق، يعني الا بغيتو تخدموا عليه غتكونوا من الاولين اللي غيخدم على هذا ال produit هذا. ال produit اللي كيكون جديد وكتكون من الاول اللي كتبيع فيه، فما كتكونش واحد المنافسة اللي هي كبيره، يعني كتاخذ حقك من السوق، surtout الا شريتيه بثمن زوين، يعني شريتيه بثمن جملة زوين، حيت كثير ديال الناس غيكونوا كيخدموا على هذا المنتوج هذا. مثلا نعطيكم مثال، مثلا انا غناخذ produit بهذا ال prix ب 50 درهم، غنبغي نربح فيه غير 50 درهم، غنبيعو ب 100 درهم، نحط اشهار ads ولا نبيعو في marketplace نحطو. واحد اخر غيبغي يربح حتى هو 50 درهم، ولكن بشحال شاريه؟ شاري مثلا ب 70 درهم. اذا هذا السيد هذا ما غياكل معايا حتى حاجه. انا نقدر ننزل ليه ال prix، ربح 40 درهم من هو حاط بحالي، غنزل لي 10 درهم، غنحط 40 درهم، عدد ديال الناس غتجي عندي انا، ما غتمشيش عنده هو. هادشي باش كنقول لكم اهم حاجة هي بشحال غتشريو ال produit، وهذا مجهود كبير باش كنجيب لكم الاثمنه، يعني الاثمنه ديال الثمن الجملة اللي يمكن لكم تشريوه به، يعني السقف، ال plafond، ما تفوتش الثمن اللي كنعطيكم. ها هو الفيديو اللي كيبين طريقه الاستعمال ديال هذا المنتوج هذا. منتوج زوين بزاف عملي، انا بالنسبة لي انا عجبني بزاف. بالنسبة للناس اللي يلا كي غتبدا التجارة الالكترونيه، فكنصحهم بحال هاد المنتوجات اللي كيكونوا عمليين وكيكون ال prix ديالهم ما غاليش بزاف، رخيص شويه، يعني كيبداو بهم وكيتموا غاديين، حيت في اي حاجة راه صعيبة غير البديه، من وراء البديه كلشي كيسهل وكلشي كيتم غادي غير بوحدو، والله يسهل الجميع. ننتقلوا للمنتوج الاخير بالنسبة لهذا الفيديو هذا، خاص بالناس اللي كيخدموا على هذا ال niche هذا ديال ال cosmétique وبحال هادشي. هذا المنتوج هذا فهو متوفر في عند جميع الجماله تقريبا، الناس الجمالين اللي كيخدموا هادشي ديال ال cosmétique وبحال هادشي ديال خاصين بال niche ديال النساء. هذا ال prix ديالو كيبقى ب 25 درهم بثمن الجمله. بالنسبة لواحد النقطة مهمة نضيفها قبل نهاية الفيديو، هو ال prix اللي كتبيع به ال client، يعني الا كان prix زوين، يعني واحد هامش ربح اللي هو معقول، فال client كيتيق فيك، يعني كيتيق فيك فيما كيكون عندك شي produit كت partager معاه. بطبيعة الحال كتكون عندك نمره الواتساب ديالو باش تواصلتي معاه بالاول، كت partager معاه ال produit في statut ولا هذا، كيشوف produit، والناس اللي عجبهم produit مهتمين به، بطبيعة الحال غيجيو عندك نيشان غياخذوا من عندك، لانهم كيكونوا عارفين انك كتبيع بواحد prix ما كتزيدش عليهم وكتكسبهم وحتى هما. هادشي اللي كان في هذا الفيديو هذا. الى الفيديو القادم ان شاء الله، منتوجات جداد، فيديو اخر جديد. السلام عليكم والله يسر الجميع.